أرجو من كل وهابي يحترم عقله ودينه ويحترم الحق والإنصاف أن يشاهد هذه الحلقة كاملة ويصبر حتى النهاية لأنه سيصدم. وأرجو من كل شيعي أن ينشر هذه الحلقة في حب البطل الشهيد حسن شحاتة رحمة الله عليه الذي قتله هؤلاء المجرمين ومنهم هذا الإرهابي المجرم. هذه الحلقة أفديها للشهيد البطل حسن شحاتة رحمة الله عليه. وقبل أن تبدأوا الحلقة أنصحكم أن تنتهوا من كل أشغالكم وتحضروا كأس قهوة أو شاي واجلسوا وارتاحوا ثم شاهدوا الحلقة لأن السهرة طويلة جدا. والآن هيا نبدأ. السلام عليكم، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ورنا أعدائهم أجمعين. في هذه الحلقة سأخاطب شباب الوهابية المخدوعين بهذا الكذاب. اليوم إن شاء الله سأثبت لكم أن هذا الوهابي كذاب مدلس وخان الأمانة العلمية وضحك وكذب عليكم ولم يحترمكم، بل وكذب على نفسه. حتى هو بنفسه لم ينتبه إلى فضيحته التي صنعها بيده. هو بنفسه اليوم سيسقم ولن يبقى له وجه بعد اليوم أن يخرج في أي مكان. فضيحته في هذه الحلقة ستبقى مسجلة على مر التاريخ ولن ينساها طيلة حياته. وإن شاء الله أطفاله سيشاهدون هذه الفضيحة وسيرون بأم أعينهم كيف أن هذا الشخص كذاب نصاب ينصر نفسه ودينه بالتزوير والكذب على خصومه بكل وقاحة ونذالة وخسة. أنا متأكد أن شباب الوهابية وحتى شباب الشيعة سيصدمون في هذه الحلقة لأنهم لم ينتبهوا إلى تزويره وكذبه في بثه المباشر. ضحك على الجميع. قرأت كل التعليقات في بثه ولا واحد منكم انتبه لمكره وخداعه. وإن شاء الله في هذه الحلقة سأكشف لكم تزويره الواضح والفاضح، ولن يجرؤ أن يكذب ما سيراه في هذه الحلقة، ولن يجرؤ أن ينطق ولا كلمة. تلعب مع عمو ذو الفقار فتحمل المسؤولية. قبل أن أبدأ في الشرح يمكنكم مشاهدة هذه الحلقة مختصرة وفيها بينت ماذا جرى بيني وبينه. والآن سأحكي لكم باختصار شديد ماذا جرى. اتهمني هذا الكذاب وقال أنني بلغت على مقطعه، فطلبت منه إما يعتذر على كذبه علي أو يثبت أنني أنا من بلغت على مقطعه ويخرج لنا الإيميل الذي وصله من شركة اليوتيوب ونرى تفاصيل الإيميل ومن الذي بلغ على المقطع وهل يوجد اسمي وإيميلي في الإيميل الذي وصله من اليوتيوب. فقام هذا الكذاب بعمل بث مباشر ليبين أنه صادق وأن الشيعة هم من بلغوا على المقطع، ولكن والحمد لله فضح نفسه شر فضيحة. الآن ستشاهدون معي ماذا فعل هذا اللعين الكذاب. دعونا نشاهد ماذا قال. يعني الحق يعلو ولا يعلى عليه مهما صرخ الباطل. الحق يعلو ولا يعلى عليه. صدقت وأنت كذوب. سنرى من معه الحق ومن معه الباطل وسأترك الحكم لأتباعك. نكمل. النهاردة حلقتنا على ذو الفقار المغربي وتحدي ذو الفقار المغربي على موضوع أنا كتبته على المنتدى، ألا وهو يعني الشيعة بلغوا أو هو بلغ على الحساب بتاعي أو على اليوتيوب بتاعي أو بعض الفيديوهات اليوتيوب بتاعتي عشان يقفلها. فالنهاردة بإذن الله تعالى يعني هيكون الفيصل في المسألة. شاهدت ماذا قال. قال أنني بلغت على مقطعه كي يحذف من قناته، وهذا المقطع هو عبارة عن أسئلة فقط، طوله دقيقة و45 ثانية، لا توجد فيه لا صورتي ولا صوتي ولا مقطعي حتى تكون عندي حجة لأبلغ عليه. بل لو بلغت عليه ستحذف اليوتيوب قناتي نهائيا لأنني سأكون قد بلغت على مقطع كاذب لا توجد فيه أي حقوق لي. والمصيبة أن هذا المقطع موجود في قناته ولم يحذف، وقمت بتصوير المقطع من قناته من قبل في الحلقة السابقة وبينت سبب التبليغ ومن الذي بلغ على المقطع. دعونا نعيد المقطع من جديد. هنا أمامكم المقطع من قناته مباشرة، لم يحذف، وسبب مطالبة بالحقوق واضح جدا أسفل الفيديو وهي الموسيقى. استعمل أغنية اسمها داعي المولى للفنان عبد القادر قوزع التابعة لشركة إنجاز ديجيتال. فلو كنت أنا الذي بلغت على المقطع، أولا اليوتيوب ستعطيك إنذار أو كما يسمى سترايك ومباشرة يحذف المقطع، وهذا لم يحدث. إذا لا علاقة لي بهذا التبليغ لأن المقطع موجود في قناتك ولا يوجد أي مشكلة إذا بقي المقطع في قناتك لأن هذا لا يعد إنذارا، فقط مطالبة بالحقوق. بل لا داعي حتى أن تحذف المقطع من قناتك لأن هذا لا يعد خطرا على قناتك أبدا. وأيضا المقطع الآخر موجود في قناته وقمت بتصويره وبينت له أنه توجد فيه نفس المشكلة وهي حقوق الموسيقى التابعة لشركة إنجاز ديجيتال. بعدما بينت له هذا في الحلقة السابقة، أتدرون ماذا فعل هذا الكذاب؟ وهنا الفضيحة الأولى. قام وحذف المقطعين معا من قناته كي لا ينفضح أمره، وأيضا ليوهم أتباعه أن المقطع حذف بسبب التبليغات. ولكن أنا الحمد لله ما زلت أحتفظ برابط الحلقة لأنني قمت بتحميلها قبل أن يحذفها، وحين أردت الدخول إلى الحلقة تظهر هذه الشاشة، شاهدوا معي كما تشاهدون. قبل أن يقوم بحذف المقطعين معا قمت بتحميلها إلى حاسوبي. إليكم المقطع الأول
والثاني. الآن سأنسخ رابط المقطع الأول، وسترون أن المقطع محذوف، والذي حذفه هو بنفسه. شاهدوا معي. شاهدتم؟ مكتوب الفيديو غير متاح. تمت إزالة هذا الفيديو من قبل القائم بالتحميل، يعني صاحب القناة هو الذي حذف الفيديو وليس اليوتيوب، لأنه لو حذف من قبل اليوتيوب ستخرج مثلا هذه الشاشة لتعلمك أن الفيديو غير متاح، نظرا إلى وجود مطالبة بحقوق الطبع والنشر قدمتها، ثم يذكرون لك اسم الشركة. الآن نفعل نفس الشيء مع المقطع الثاني. ننسخ الرابط، وشاهدوا كيف أنه هو من حذف المقطع بنفسه قبل يوم. نفس الشيء، هو من حذف الفيديو. إذا اتضح لكم أنه حذف المقطع بنفسه. أتعلمون لماذا حذف المقطعين معا؟ لأنه لا يريد أن يفضح نفسه ويفضح التزوير الذي فعله أمام أعينكم في البث المباشر، وأنتم لم تنتبهوا. أنتم بأنفسكم يا وهابية، يا من تصفقون له وتتبعونه، أنتم بأنفسكم ستصدمون. دعونا نكمل ماذا قال. الناس اللي عايزة الإيميل، الناس اللي عايزة الإيميل، ادي الايميل اهو. ادي الايميل اهو. شايفين يا اخوانا؟ محمي بحقوق الطبع والنشر كربلاء، تمت المطالبه من ملكيه من قبل الموالي. تمام؟ ده الايميل الاول، حقوق الطبع والنشر، وان تؤسف في هذه المطالبه معمم والناظم العقيل اللي يعلنها بكل صراحه وكذا وكذا. تمام؟ لا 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 لا، مش تمام أبدا. الفضيحة الكبرى ستأتيكم في آخر الحلقة. سأحلل هذه الفضيحة واحدة واحدة. يا وهابية ويا شيعة، أرجوكم أتوسل إليكم، دققوا معي جيدا. سأحاول أن أشرح وأبسط لكم بأسهل طريقة ممكنة كي تفهموا كيف حرف وزور وضحك عليكم واستهزأ بعقولكم، وكيف أنه لا يستحي في شهر رمضان. نرجع إلى الصورة. أولا، هذا الكذاب أخرج لكم صورة أو سكرين شوت للإيميل الذي وصله من شركة اليوتيوب. نلاحظ في صورة الإيميل أن هناك مشكلة بسبب حقوق النشر. في الفيديو المعمم ناظم العقيلي يعلنها بكل صراحة: أنا أفضل من فاطمة وذو الفقار المغربي يعجز عن الرد. وهذا هو الفيديو الذي شاهدتموه من قبل، وكيف أنه حذفه من قناته متعمدا. ونفس هذه الصورة فضحته. شاهدوا معي ماذا قالت له شركة اليوتيوب في الإيميل. اقرأوا معي: ما زال الفيديو الخاص بك معروضا على المنصة، وما زالت إعدادات مستوى العرض التي اخترتها مطبقة عليه. تقول له اليوتيوب أن هذا المقطع ما زال معروضا على المنصة في قناته ولم يحذف. فلماذا يا كذاب يا مدلس يا من لا تستحي في شهر رمضان حذفت المقطع من قناتك؟ لماذا فعلت هذا؟ فعلت هذا لتوهم أتباعك أن المقطع حذف بسبب التبليغات. وهذا الإيميل فضحك شر فضيحة. فضحت نفسك بنفسك. ونفس هذا الإيميل فضحك مرة ثانية. نرجع إلى الإيميل. هذا ليس إنذارا بسبب انتهاك حقوق الطبع والنشر، ولن تؤثر هذه المطالبة على حالة حسابك. الله أكبر. وقل جاء الحق وزهق الباطل. الحمد لله الذي جعلك تفضح نفسك بنفسك. تقول له اليوتيوب أنه لم يتلقى أي إنذار بسبب انتهاك الحقوق، ولم تؤثر هذه المطالب على حسابه. وهذا يعني أن الشيعة وأنا لا دخل لنا بهذا التبليغ أبدا، لأنني أنا أو الشيعة لو بلغنا على هذا المقطع مباشرة سيأتيه إنذار من قناة اليوتيوب المسمى بسترايك، ومباشرة يحذف المقطع من قناته. وفي نفس الإيميل هذا سيظهر إيميلي الذي سجلت به الشكوى إلى اليوتيوب، وأيضا سيظهر اسمي. والحمد لله اتضح من هذا الإيميل أني بريء، لم أبلغ على أي مقطع. شاهدتم أحبتي الكرام؟ لهذا أنا كنت أقسم بالله أنني مستعد أن أغلق قناتي إذا أثبت أنني أنا من بلغت. والحمد لله اتضح أنني لا علاقة لي بهذا التبليغ أبدا، وأن هذا الكذاب ذهب يتباكى في قناته ويتهمني بالتبليغ على مقطعه. الآن ننتقل إلى الفضيحة الثانية. هناك فضائح كثيرة مخزية في هذه الحلقة، فقط أتوسل إليكم أن تدققوا معي جيدا. نكمل معه. ده الايميل الاول، ده الايميل الثاني.
كبر لكم الصفحة. اصبر اصبر اصبر، قبل أن تكبر الصفحة انتبهوا إلى الساعة التي التقط فيها صورة الإيميل الثاني. التقط هذه الصورة في نفس اليوم في الساعة 8:39، وهو الآن أظهر لكم هذه الصورة في الساعة 9:20، يعني مضى من الوقت 41 دقيقة بالضبط. ستقولون وما دخل الساعة يا ذو الفقار؟ سوف ترون لماذا إخوتي الكرام. هؤلاء لا يعرفون مع من يلعبون، ولا يعرفون من هو ذو الفقار. نكمل كلامه. طبعا ممكن شيء يجي يقول لك انت عاملها فوتوشوب وانت عاملها مش عارف ايه وانت عاملها ايه. في صوت يا اخوانا ان شاء الله. تمام، نفس الامر. لا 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 لا, لا تقلق، بسبب خبرتي في الفوتوشوب أنا أقسم لك أنك لم تستعمل فوتوشوب أبدا. ارتحت الآن؟ جيد جدا. طيب الآن ستبدأ المصائب وتبدأ الفضائح. فضحت نفسك بنفسك يا كذاب، والله فضحت نفسك. الآن سنرجع إلى الصورة التي أظهرها لكم من الإيميل الثاني، ودققوا معي جيدا. شاهدوا، مكتوب محتوى محمي بحقوق الطبع والنشر كربلاء، وفي الأسفل مكتوب تمت المطالبة بملكية من قبل الموالي. الآن دققوا، سوف يخرج لكم على المباشر من حاسوبه الإيميل الذي وصله من شركة اليوتيوب. شاهدوا. طيب تعالوا يا اخوانا ندخل بقى على الموقع نفسه، على الايميل بتاعي نفسه. تمام، ادي الايميل تم انشاء مطالبه. كبر بس الصوره شويه. تمام، اهو تم انشاء مطالبه بحقوق الطبع والنشر بشان محتوى. بص، يوم 28 ويوم 26 ابريل. تمام، دول المطالبتين. تمام، داخل الايميل اهو، من داخل الايميل اهو، من داخل الايميل، من داخل الايميل اهو كربلاء الموالي. تمام، اللي عايز اهو عشان بس الصفحه، حد يقول لي انت عامل صفحه، انت عامل مش عارف ايه. اتفضلوا اهو، افتح في تبويب اخر. هي نفس اهو الايميل، ولا انا عملت بتاع دوت. وادي الايميل الثاني، ادي ايميل اهي اهو. مفيش فوتوشوب اهو، مفيش فوتوشوب. الصفحه اهي ماشي. الايميل الثاني مفيش فوتوشوب اهو. نفسي بقى اي شيعي يتكلم. ادي ايميل اهو، الايميل افتح لكم اي صفحه منه مفيش مشكله. عايز انشاء جديد، لو حد عايزني ابعت له ايميل منه من نفس الصفحه ابعته له دلوقتي. معلومات المزيد ولا انا يمكن انا صاحب شركه جوجل. تمام، رقم هو 012755517. خلوني احط لكم. يلا بقى روحوا نادوا لي لو سمحتم، روحوا نادوا لي الحاج ذو الفقار. واثق من نفسك أليس كذلك؟ أريتهم الإيميل مباشرة. هل يوجد عاقل يشكك بعد هذا؟ ماذا تقول يا ذو الفقار؟ هل عندك رد؟ الرجل صادق، أراك الإيميل مباشرة من حاسوبه، وأن الذي بلغ إذا لم تكن أنت فهم الشيعة. مكتوب كربلاء والموالي، أليس كذلك يا ذو الفقار؟ لا، ليس كذلك إخوتي الكرام، لقد ضحك عليكم. استعدوا الآن للصدمات. نرجع إلى الإيميل الأول. ادي ايميل اهي
اهو مفيش فوتوشوب، اهو مفيش فوتوشوب. الآن دققوا في كلمة كربلاء وفي كلمة الموالي مكتوبة على هذا الشكل، كربلاء الموالي. طيب الآن ننتقل إلى الإيميل الثاني. الايميل الثاني. الآن دققوا في كلمة كربلاء وفي كلمة الموالي في الإيميل الثاني مكتوبة على هذا الشكل، كربلاء الموالي. الآن سأضع لكم الإيميل الأول والإيميل الثاني، ودققوا في كلمة كربلاء وفي كلمة الموالي، وسنلعب لعبة. ما رأيكم؟ أوجد الفرق بين الصورتين مع الحل. سأقول لكم الفرق، ولكن لأرى هل ستجدون الفرق بين الكلمتين أم لا. يوجد اختلافين فقط. هيا نبدأ اللعبة. ادي ايميل اهي، اهو مفيش فوتوشوب، اهو مفيش فوتوشوب. الايميل الثاني. هيا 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 يا وهابية ويا الشيعة، بدأت اللعبة. أوجد الفرق بين الكلمتين، كلمة كربلاء وكلمة الموالي كتبت بشكل مختلف في الإيميل الأول وفي الإيميل الثاني. ما هو الفرق بينهما؟ هيا فقد بدأ الوقت. انتهى الوقت. هل وجدتم الاختلاف بين الكلمتين؟ قبل أن أقول الإجابة أوقفوا الفيديو واكتبوا الاختلاف في التعليقات لأرى ذكاءكم. والآن لنرى الاختلاف بين الكلمتين. الاختلاف الأول: في الإيميل الأول كلمة كربلاء مكتوبة بحرف الكاء الصغيرة أو كي بالإنجليزية، وفي الإيميل الثاني مكتوبة بحرف الكاء الكبيرة. والاختلاف الثاني: في الإيميل الأول كلمة كربلاء بينها وبين النقطتين توجد مساحة، أما في الإيميل الثاني لا توجد مساحة. يعني مباشرة كتبت كلمة كربلاء بعد النقطتين بدون مساحة. الفرق واضح، فمن عرف هذا الفرق فهو ذكي ما شاء الله عليه. هل شاهدتم الفرق؟ هذا الكذاب الآن هو بنفسه مصدوم بما يشاهده الآن، أعماه الله ولم ينتبه. الآن ستقولون عجيب، لماذا كتبت كربلاء بشكل وفي الإيميل الثاني بشكل مختلف؟ كما تعلمون إخوتي الكرام، هذا الإيميل يأتي مباشرة من شركة اليوتيوب ويأتي بصورة أوتوماتيكية، يعني لا يمكن أن يخطئوا في الكتابة أبدا. إذا كتبت كربلاء بالكاء الصغيرة فيجب أن تكتب بنفس الشكل في الإيميل الثاني أو في أي إيميل، وأيضا المساحة بعد النقطتين. فهذا الإيميل بروفيشنال وليس الطفل هو من يكتب هذا الإيميل أو شخص عادي. فماذا جرى يا ترى؟ هل هذا الكذاب تلاعب بالإيميل وكتب كلمة كربلاء بيده؟ ستقولون لا يمكن، هو أرانا الإيميل مباشرة، كيف يتلاعب في هذه الكلمات؟ هل جننت يا ذو الفقار؟ سأقول لكم اصبروا اصبروا، الفضيحة الكبيرة ستأتي. أعدكم ستصدمون وهو بنفسه سيصدم. هل انتهت اللعبة؟ لا، اللعبة مستمرة وممتعة جدا. هناك فرق ثالث لم تنتبهوا إليه. هيا الآن حضروا أنفسكم، سنبدأ اللعبة. هل تتذكرون حين قلت لكم تذكروا الساعة التي التقطت فيها الصورة للإيميل الثاني؟ نعيد. شاهدتم الساعة، التقطت الصورة في الساعة 8:39 وأراكم الصورة في بثه المباشر في الساعة 9:20. لماذا أقول لكم هذا؟ وما دخل الساعة بالموضوع؟ سترون ذلك. الآن نبدأ اللعبة. أوجد الفرق بين الصورتين. سأضع لكم صورة الإيميل الثاني وأضع لكم الإيميل الثاني، يعني نفس الشيء، فقط هناك فرق بين الصورة وبين الإيميل المباشر الذي أراكم إياه على المباشر بعد 41 دقيقة فقط. وعليكم أن تجدوا الفرق بين كلمة كربلاء وكلمة الموالي. في كل صورة كتبت بشكل مختلف. ستقولون عجيب يا ذو الفقار، ماذا تقول؟ أي اختلاف سيكون وهو نفس الإيميل، فقط الرجل التقط صورة منه؟ هل جننت يا ذو الفقار؟ احترم عقولنا. أقول اللعبة مستمرة. ما هو الاختلاف بين الصورة والإيميل المباشر؟ هيا قد انطلق العداد. الايميل الثاني. ده الايميل الثاني. كبر لكم الصفحة. طبعا ممكن شيء يجي يقول لك انت عاملها فوتوشوب وانت عاملها مش عارف ايه وانت عاملها ايه. هيا يا شباب استعملوا العقل الكافر المرتد. هناك اختلاف واحد فقط بين كلمة كربلاء والموالي. هيا من منكم يجد الفرق؟ أوقفوا الفيديو واكتبوا في التعليقات هل عرفتم الفرق أم لا.
قبل أن أقول لكم الفرق. انتهى الوقت. هل عرفتم الفرق بين الإيميل وبين الصورة؟ إليكم الجواب. الفرق إخوتي الكرام يوجد في كلمة الموالي. في الإيميل المباشر كلمة الموالي مكتوبة بحرف E بالفرنسية أو I بالإنجليزية، وفي سكرين شوت أو الصورة التي يدعي أنه التقطها من نفس الإيميل كلمة الموالي مكتوبة بحرف Y بالفرنسية أو Y بالإنجليزية. الفرق واضح وضوح الشمس بين الإيميل المباشر وبين الصورة. فماذا جرى يا ترى؟ عجيب، ماذا جرى؟ لماذا هذا التلاعب بهذه الكلمات؟ الرجل يقول أنه التقط الصورة من نفس الإيميل قبل 41 دقيقة فقط، وبقدرة قادر تغيرت كلمة الموالي؟ هل اليوتيوب مثلا بعثت له إيميل بكلمة الموالي بحرف Y أو Y بالإنجليزية، وبعد 41 دقيقة علمت اليوتيوب أنها أخطأت وبعثت له إيميل جديد بحرف E أو I بالإنجليزية؟ هل يعقل هذا؟ فماذا جرى يا ترى؟ ما هذا يا شيخ وليد المحترم؟ يا أمين في النقل وفي المناظرات، يا متقي يا مؤمن، من يفسر لنا هذا اللغز؟ أين هو المحقق كونان؟ هنا جريمة تزوير فاضحة وقعت، نريد تحقيق. كلمة كربلاء في إيميل كتبت بالكاء الكبيرة، وفي الإيميل الآخر بالكاء الصغيرة، وأيضا في الإيميل الآخر هناك مساحة بعد النقطتين وكلمة كربلاء، وفي الآخر لا توجد مساحة. والآن عندنا اختلاف في كلمة الموالي، في الصورة كتبت بشكل وفي الإيميل كتبت بشكل آخر. ماذا جرى يا ترى؟ أين أنت يا محقق كونان؟ الرجل الصغير يسعى دائما، يبدو واثقا ويعمل جاهدا، لا يخشى المحن. من يحل لنا هذا اللغز؟ أنا سأشرح لكم اللغز، وكيف أن هذا الكذاب اللعين الذي لا يستحي على وجهه ولا يحترم أتباعه ولا يحترم خصمه ولا يحترم حتى هذا الشهر المبارك شهر رمضان، وهو بنفسه الآن مصدوم من هذه الأخطاء التي وقع فيها. يخطئ حتى في الكتابة. حاشا لليوتيوب أن تخطأ في الكتابة بهذا الشكل المخزي. طيب، الجواب إخوتي الكرام أن هذا الكذاب تلاعب بالإيميل الأصلي. ماذا؟ هل جننت يا ذو الفقار؟ هل تضحك علينا؟ كيف يتلاعب بالإيميل والرجل أرانا إيميل اليوتيوب مباشرة من حاسوبه؟ يا ذو الفقار احترم عقولنا أرجوك، ليس إلى هذه الدرجة. لا إخوتي الكرام، بل تلاعب بالإيميل الأصلي، وسأحاول إن شاء الله أن أشرح لكم بأسهل طريقة ممكنة لتعرفوا مكر وخداع هؤلاء الذين يدعون المصداقية وأنهم يختبئون وراء هذه اللحية الشيطانية. شاهدوا معي إخوتي الكرام، سأفعل نفس الشيء الذي فعله معكم، وسأخرج لكم نفس الإيميل الذي أخرجه لكم. شاهدوا. تمام. أو تم إنشاء مطالبة بحقوق الطبع والنشر بشأن محتوى، بص، يوم 28 ويوم 26 إبريل. تمام. شاهدوا الآن، هذا إيميلي، نفس الإيميل الذي وصلني أنا أيضا. تم إنشاء مطالبة بحقوق الطبع والنشر بشأن محتوى نفس المقطع، والإيميل الآخر أيضا نفسه. الآن نكمل معه وسأفعل كما يفعل هو حتى تعرفوا كيف كان يخدعكم ويستحمر عقولكم. الثاني مفيش فوتوشوب اهو. نفسي بقى اي شيعي يتكلم. ادي ايميل اهو، الايميل افتح لكم اي صفحه منه، مفيش مشكله. عايز انشاء جديد، لو حد عايزني ابعت له ايميل منه من نفس الصفحه ابعته له دلوقتي. معلومات المزيد. ولا انا يمكن انا صاحب شركه جوجل. الآن سأفعل مثله وأذهب إلى نفس الإيميل. تفضلوا، أليس هذا هو الإيميل الذي كان يتبجح به؟ وصلني رسميا من شركة اليوتيوب مثله، نفس الرسالة، فقط هو عنده وليد إسماعيل وأنا عندي ذو الفقار المغربي. والآن ماذا مكتوب هنا؟ مكتوب كربلاء والموالي كما أظهره هو، أليس كذلك؟
ثم بدأ يتجول في الإيميل. وضغط على زر إنشاء هكذا. ومن ثم ضغط على مزيد من المعلومات، وبدأ يتجول في هذه الصفحة، أليس كذلك؟ ومن ثم رجع وبدأ يقول ما فيش فوتوشوب، ما فيش فوتوشوب. ما رأيكم يا شباب؟ الآن ستقولون الله أكبر، فضحت نفسك يا ذو الفقار. إذا كلام المؤمن المتقي وليد إسماعيل صحيح. الذي بلغ على المقطع هم شيعة. ظهر عندك نفس الأسماء، كربلاء والموالي. فلماذا تقول عن وليد أنه زور الإيميل؟ ما هذا يا ذو الفقار؟ هل عندك جواب؟ من حقكم إخوتي الكرام أن تقولوا هذا الكلام. أنا لا ألومكم، لأنكم ربما ضعفاء في عالم البرمجة والإنترنت. نعم إخوتي الكرام، أنا مصر. هذا الكذاب اللعين زور الإيميل الحقيقي الذي وصله من اليوتيوب، وأنا أيضا تعمدت تزوير نفس الإيميل وفعلت مثله. أنا من كتبت بيدي كلمة كربلاء وكلمة الموالي. ستقولون ماذا؟ أنت كتبت بيدك هذه الأسماء؟ هذا مستحيل، لأن الإيميل جاء رسميا من شركة اليوتيوب. كيف فعلت هذا؟ الأمر سهل جدا إخوتي الكرام. تعالوا معي لتعرفوا حقيقة هذا التزوير الفاضح، واستعدوا الآن للصدمة. هذا نفس الإيميل الذي كان يتبجح به، أليس كذلك إخوتي الكرام؟ مكتوب كربلاء والموالي، نفس الشيء الذي أظهره لكم. جيد جدا. الآن دققوا ماذا سيحدث. لن أغير أي شيء، ولن أخرج من هذه الصفحة، فقط سأقوم بتحديث الصفحة التي أمامكم، وسأضغط على هذا الزر. هل أنتم مستعدون يا شباب؟ هل أنتم مستعدون يا وهابية للصدمة؟ سأضغط على بركة الله. تاتشان! فبهت الذي كفر. الله أكبر، ماذا جرى؟ أين ذهبت كلمة كربلاء وكلمة الموالي؟ يا إلهي ماذا أرى، يا إلهي ماذا جرى؟ هذا نفس الإيميل، ماذا حدث؟ الله أكبر، تبخرت الأسماء التي كانت مكتوبة واستبدلت بأسماء أخرى. ماذا جرى يا ترى؟ هل تعلمون ماذا فعلت إخوتي الكرام؟ أو بالأحرى ماذا فعل هذا الكذاب المنافق المزور الذي لا يستحي على وجهه؟ شاهدتم الإيميل؟ هذا هو الإيميل الأصلي الذي وصله ووصلني. ستقولون ولكن كيف وصلك يا ذو الفقار نفس الإيميل؟ الإجابة على هذا السؤال فيما بعد، ومعه سأبين لماذا ظهرت شركة إنجاز ديجيتال في الإيميل. ولكن قبل ذلك سأريكم ماذا فعل هذا الكذاب وكيف زور الإيميل. كان يظن أنه سيخدعني. تلعب مع عم ذو الفقار؟ ألم أقل لك أنه عندي قناة مختصة بعالم التكنولوجيا والإنترنت والفوتوشوب؟ فلماذا تلعب معي هذه الألاعيب؟ لماذا ظلمت نفسك؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. شاهدوا كيف زور الإيميل. أنا الآن في نفس الشاشة ونفس الإيميل، مكتوب داعي المولى. هذا هو الاسم الحقيقي، وهذه أغنية موجود على اليوتيوب تحت حماية شركة إنجاز ديجيتال. سأبين فيما بعد هذا الشيء، لا تقلقوا. المهم الآن كيف تم تزوير هذا الإيميل. دققوا معي الآن. ما عليكم سوى أن تضغطوا على الزر F12 في الكيبورد، ومباشرة ستفتح أمامكم هذه النافذة. تضغطون على هذا الزر، ثم تختارون الشيء الذي تريدون تغييره. أنا سأختار الاسم الأول. تضغطون عليه، ومباشرة في جانب الشاشة سيظهر مكان تغيير الكتابة المكتوبة، وهنا تكتبون ما تريدون. سأكتب نفس الاسم كربلاء. شاهدتم؟ تغير عن الاسم، الآن مكتوب كربلاء. الآن سأغير اسم الشركة وأكتب الموالي. تم التزوير بنجاح. تغلق النافذة، وهكذا تكون قد زورت الإيميل وضحكت على القطيع الذي يصفقون له. ما شاء الله تبارك الله. نعيد من جديد. شاهدوا. تضغط على الزر F12، ثم تختار الشيء الذي تريد تغييره. تختار اسم كربلاء، وتكتب في مكانها الكذاب ابن عائشة.
الآن سأغير كلمة الموالي ونكتب: لا تلعب مع عمو ذو الفقار. تم التزوير بنجاح. تغلق النافذة، وهكذا تستطيع أن تضحك على القطيع بسهولة. والآن شاهدوا كيف سيتبخر كل شيء ويرجع الإيميل الأصلي كما كان. فقط نقوم بتحديث الصفحة بالضغط هنا. هذا الإيميل على شكله الأصلي كما كان. الله أكبر! شاهدتم إخوتي الكرام كيف خدعكم هذا اللعين على المباشر؟ شاهدتم كيف استخف بعقولكم؟ ومع الأسف الشديد ولا واحد انتبه. الآن بعدما عرفتم كيف تلاعب بالإيميل ستفهمون لماذا وقع في تلك الأخطاء حين كتب كربلاء بالكاء الكبيرة، وفي الإيميل الآخر بالكاء الصغيرة، وأيضا نسي أن يضيف مساحة بعد النقطتين، وأيضا كلمة الموالي كتبها بشكل مختلف في نفس الإيميل. في الصورة كتبها بشكل، وفي الإيميل كتبها بشكل آخر، لأنه التقط الصورة قبل البث، وحين اقترب البث ربما قام بتحديث الصفحة ورجع الإيميل الأصلي، فاضطر أن يعيد تزوير الإيميل وأخطأ في الكتابة وفضح نفسه. لأن لو كان هذا الإيميل حقا جاءه من اليوتيوب بشكل رسمي فاليوتيوب لن تخطئ هذه الأخطاء الفادحة في نفس الإيميل، ولكن لأنه هو من كتبها فأعماه الله وأخطأ. وهذا اللعين اختار كلمة كربلاء وكلمة الموالي فقط لأن هذه الكلمات مشاعة ولها علاقة بالشيعة، كل الشيعة موالين وكربلاء شيعية، لهذا اختار هذه الكلمات. لم يجرؤ أن يكتب اسمي أو اسم أي شخص، فكتب كربلاء والموالي ليوهم القطيع أتباعه أن الذي بلغ على المقطع حتى وإن لم يكن ذو الفقار فهم شيعة. إذن الشيعة يرتعدون من مقاطعه واستدلاله وردوده الخطيرة، ولم يجدوا جوابا فقاموا وبلغوا عليها. ما شاء الله عليك، يا لك من ماكر يا ابن عائشة. تلعب مع عمو ذو الفقار؟ والله لعبت مع الشخص الخطأ. فالحمد لله أن الله سبحانه وتعالى فضحك أمام أتباعك. الحق يعلى ولا يعلى عليه. هذه الفضيحة لن تنساها أبدا. إخوتي الكرام، السهرة ما زالت مستمرة، فأرجو أن تصبروا ولا توقفوا المقطع، فأنا أود أن أشرح لكم كثير من الأشياء. أريد أن أجعل هذا المقطع قاسم لظهره ولأتباعه. سأبين لكم بعض النقاط التي كان يتفاداها كي لا ينفضح أمره أمامكم على المباشر. سأرجع إلى مقطعه ومن ثم أشرح لكم مكره وخداعه في نفس المقطع. كبر بس الصورة شوية. شاهدوا الآن أحبتي، شاهدوا كيف أنه لن يضغط فوق هذه الإيميلات، لن يجرؤ أن يضغط على الإيميل الأول ولا الثاني. أتعلمون لماذا؟ لأنه لو ضغط مباشرة على الإيميل سينفضح أمره ويظهر الإيميل الأصلي وليس الذي زوره هو. لهذا هذا الماكر اللعين زور من قبل الإيميل الأول والثاني وتركهم هنا مفتوحين كما تشاهدون، هذا الإيميل الأول وهذا الإيميل الثاني، وسيذهب إلى هذه النوافذ المفتوحة ويضغط على الإيميل الذي زوره من قبل وتركه جاهز لخداعكم. شاهدوا ماذا سيفعل. تمام، أو تم إنشاء مطالبة بحقوق الطبع والنشر بشأن محتوى بص يوم 28 ويوم 26 إبريل. تمام، دول المطالبتين. تمام، شاهدتم ماذا فعل؟ لم يجرؤ أن يضغط على الإيميل مباشرة، بل ضغط على الإيميل الذي زوره وتركه مفتوحا وجاهزا من قبل. الآن سأفعل مثله لتتضح لكم الصورة. شاهدوا ماذا سيحدث إذا ضغطت مباشرة على الإيميل. شاهدتم؟ ظهر الإيميل الأصلي وليس المزور. لماذا؟ لأن الصفحة عملت تحديث فمستحيل يظهر التزوير. أما إذا ذهبت إلى الإيميل المزور كما فعل سترون أن الإيميل مزور جاهز لخداعكم. هذا الإيميل الذي زورته، وإذا قمت بتحديث الصفحة سيرجع الإيميل كما كان في الأصل. وهذا ما كان يخشى فعله، لهذا لم يضغط على أي شيء في هذه الصفحة وكان يفتح نوافذ جديدة خارجية. تمام، أو تم إنشاء مطالبة بحقوق الطبع والنشر بشأن محتوى بص يوم 28 ويوم 26 إبريل. تمام، دول المطالبتين. تمام، يا فضيحته، يا يوتيوباه، لا حول ولا قوة إلا بالله. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. صدق الله العلي العظيم. فبهت الذي كفر
والله هؤلاء لا يستحون. الآن إخوتي الكرام سأبين لكم حقيقة هذه الإيميلات، ولماذا وصلتني أنا أيضا، ولماذا ظهرت شركة إنجاز ديجيتال. كما قلت لكم من قبل، أنا قمت بتحميل المقاطع التي قال أنني بلغت عليها، فقمت برفعها على قناتي. لماذا فعلت هذا؟ فعلت هذا حتى أحصل على هذا الإيميل، لأنه مباشرة إذا رفعت أي مقطع فيه حقوق، اليوتيوب تبعث لك هذا الإيميل وتعلمك أن في هذا المقطع حقوق الطبع والنشر. لهذا أنا رفعت هذه الحلقات في قناتي، ومباشرة وصلني هذا الإيميل. أنا تعمدت فعل هذا الشيء كي أتأكد، رغم أنني كنت متأكد من قبل، لأنني قلت له وبينت له هذا في حلقة السابقة أسفل الفيديو الذي فيه الحقوق، أن سبب مطالبة بالحقوق هي الأغنية التي وضعها في المقطع. هذه الأغنية تعود لشركة إنجاز ديجيتال، وصاحب هذه الموسيقى هو هذا المنشد. شاهدوا. الآن سأنسخ اسم الموسيقى، داعي المولى، ونبحث عنها في اليوتيوب. هذا هو المنشد. سأوقف الموسيقى كي لا تأتيني حقوق من إنجاز ديجيتال في مقطعي هذا. هذه هي الموسيقى التي وضعها هو في مقطعه. عودوا أنتم يا وهابية بأنفسكم إلى هذا المقطع، وستجدون أنها مطابقة للمقطع، وفي الأسفل مكتوب أنها ملكية إنجاز ديجيتال. وهذا المنشد اسمه عبد القادر قوزع. نبحث عنه في اليوتيوب ونرى قناته. هذه هي الأغنية أو النشيد الذي وضعها الكذاب في مقطعه، حتى طالبته شركة إنجاز ديجيتال بالحقوق. ندخل إلى المقطع وهذا هو النشيد، وهذه قناته. اتضحت لكم الصورة الآن؟ أظن أن الأمر أصبح واضحا جدا. لهذا أنا كنت أقسم بالله أنني سأغلق قناتي إذا أثبت أنني أنا من بلغت، لأنني أعرف هذه الحقوق وأعرف كيف أتعامل معها. ولكن هذا الكذاب أصر على كذبه حتى فضح نفسه شر فضيحة. وإذا أردتم أن تتأكدوا من كلامي، أنا رفعت في قناتي الاحتياطية هذا المقطع الذي فيه الحقوق والذي قال أنني بلغت عليه. قوموا بتحميله ورفعه في قنواتكم، وسترون كيف ستبعث لكم اليوتيوب بعد ثواني فقط نفس الإيميل الذي وصلني ووصله، فقط كي تتأكدوا بأنفسكم. بعد ذلك احذفوه، لا تقلقوا، هذا المقطع لن يسبب ضرر في قناتكم ولا أي شيء. أنا رفعت هذه المقاطع في قناتي الرئيسية أيضا، ولكن لم أنشرها لكم، فقط لأثبت لكم أنها محمية بحقوق الطبع والنشر من شركة إنجاز ديجيتال. كما تشاهدون هذه قناتي الرئيسية، وهذا آخر مقطع نشرته في يوم تصوير هذه الحلقة لكم. هذا المقطع الأول الذي حذفه من قناته خوفا من الفضيحة، وهذا المقطع الثاني الذي يحتوي على أسئلة فقط وادعى أنني بلغت عليه. مشكلة هذا المقطع كما قلت فيه موسيقى. الآن شاهدوا معي الحقوق، مكتوب يتضمن الفيديو مطالبة بحقوق الطبع والنشر. نضغط على الاطلاع على التفاصيل. كما تشاهدون هذا هو المقطع. مالك حقوق الطبع والنشر شركة إنجاز، والأغنية تعود لعبد القادر قوزع. إذن اتضح لكم كل شيء، ولا داعي أن أذهب إلى المقطع الآخر لأنه يوجد فيه نفس الحقوق. أظن الآن اتضح لكم كل شيء. أعتذر كثيرا لأنني ضيعت وقتكم، وأشكر كل من شاهد المقطع إلى الأخير. والآن أقول لهذا المؤمن الصادق صاحب الأمانة العلمية الذي يتبجح بمناظرته للشيعة، ماذا تقول في هذه الفضيحة؟ ألم أقل لك اعتذر؟ أليس الاعتذار من شيم الرجال؟ والله أنت لست برجل، اخترت الفضيحة والذل أمام أتباعك بدل أن تعتذر وتكون إنسان شريف. ماذا كنت ستخسر لو اعتذرت؟ لماذا أصررت على الكذب والتزوير؟ تضحك على من؟ علي أنا؟ والله أنت لا تعرف من أكون، ولا تعرف ماذا باستطاعتي أن أفعل بك وبحاسوبك وهاتفك الذي تحمله بين يديك. دعونا نشاهد ماذا قال. أصلا في دين الشيعة الكذب على المخالف دين. قد اتضح لكل عاقل ولكل إنسان شريف من الذي يتعبد بالكذب والتزوير على المخالف. فأنا أنصح كل الإخوة الشيعة بل حتى الوهابية أن يلغوا الاشتراك في قناة هذا الكذاب الذي يتلاعب بالإيميلات. هذا لا يستحق الاحترام أبدا، هذا يجب أن يعاقب قانونيا من طرف شركة اليوتيوب بسبب هذا التزوير العلني. هذا إنسان حقير، كل من يتابع ويشجع هذا الحقير فهو مثله ويرضى بفعله ويشجعه على هذا. فكما كذب وزور الإيميل وخدعكم وخدع أتباعه، فمن السهل جدا أن يخدع أي صديق له أو وهابي على البث أو في مناظرة أو في أي شيء. يعني تخيل وهابي يثق في هذا الحقير وفي نفس الوقت كان يكذب عليه ويستحمر عقله. هذا الشخص لم يحترم الله سبحانه وتعالى وتعمد الكذب في شهر رمضان. نعوذ بالله من الخذلان.
لا حول ولا قوة إلا بالله. أنت عار على المجتمع. هذه الفضيحة ستبقى بصمة عار على جبينك. أبعد هذا سيكون لديك وجه وتخرج في بث وتطلب مناظرة الشيعة؟ أبعد هذا تريدون مني أن أتناظر معه أو مع أمثاله على المباشر؟ هؤلاء يخشون مواجهتي بالمقاطع، لأنني لا أترك صغيرة ولا كبيرة لهم إلا وأفضحها أمام أعينهم. لهذا يفرون مني. فهنيئا لك هذه الفضيحة، أنت الذي بحثت عنها. ومرة أخرى لا تلعب مع تاج راسك المتشيع، فنحن المتشيعون نحن لا نسامح، نحن لا ننسى، فقط ترقبونا.